واحد السلام عليكم الخوت الحباب، كي دايرين؟ بخير يعني صحيحه، كنتمنى تكونوا بصحة جيده. المهم مغبرش عليكم، وانا دابا رجعت لكم vlog جديد ان شاء الله. المهم هذا ال vlog ان شاء الله غادي نتركلو هنايا في المهديه، قلت علاش ما نديكمش معايا. بالنسبة للخوت كنبغي نشكركم على les j'aime و les commentaires ديال الفيديو كليب اللي كنت درت. المهم كنتمنى يكون في المستوى. المهم الخوت باقيين شي فيديوهات كاين اخرين ان شاء الله جدادين، وشي disques جداد، شي اغاني جدادين. المهم الخوت لاول مرة كيشوف la chaîne ديالي ديال اليوتيوب يدير يفعل زر الاشتراك ويدير abonner وشي j'aime وشي commentaire، ولا كانت زعما شي فكرة ولا كذا نديرها مرحبا الخوت، الله يوديك. المهم الخوت بقاو معنا نشوفوا. المهم الخوت طلعت دابا للطوموبيل، صراحة لقيت شنو كنفكر واش ندير السمطه ولا ما نديرهاش. لا لا الخوت ضروري ندير السمطه، واش بغيتيني نخلص المخالفة ولا؟ المهم الخوت في هاد اللحظة وليت عليكم مراكشي. تحية الناس ديال مراكش، صراحة شنقول لكم الله يعمرها دار، وتحية لك خالي، تحية الناس ديال مراكش. وحي ولا غادي ندير الهول، انا مهبول، انا غادي في l'autoroute، انا داير مزيكا زايد في ال volume، انا وبلالي فكرني باللي فات. يا روحي ولا غادي ندير الهول، انا مهبول، انا غادي في l'autoroute، انا داير مزيكا زايد في ال volume، انا وبلالي فكرني باللي فات. يا ودي شلا حكايات. قالوا فيا مريول، قالوا نطاطي وما نهضر، يا قالوا شلا كذوب وانا ساكت الحمر. انتي وهي طن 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 وهي ويلي انا مالو وهي الو دكتور جاوبني، حليمة بغا عجبني، انا شي médicament الحب غادي يقتلني. دكتور جاوبني، حليمة بغا عجبني، انا شي médicament الحب غادي يقتلني. والله الا الخوت ما اجملها مهديه، اللهم بارك. شو الدنيا كي ولات في مهديه، اللهم بارك. طبيعة ربيعة. ايه انا موتور جاي. ويلي هذا مالو؟